اكتر شغلة فيك بحبها انك عفوية؟ لا يعني اكتر شغلة فيك والله مش انا لوحدي، حتى هي قال مو ميران على كلمة مودي. منك انت لهلا، يعني انت لهلا لحظة منك انت. لا انا يعني كشغل في اشي صار؟ لا كده. انا هيك، لا مش حاجة معينة، انا هيك وممكن مش حاجة احسن. أنا انت فجأة أنا بتبقى مثلا مبسوط قوي كحياتك الطبيعية انت هيك؟ انا هيك. لا مش معايا انا بس، انا هيك كلنا يعني. طيب معناتها ما عرفتك مظبوط لهلا. اوكي يلا نكت حدا تاني، انا خلصت. احكي انا؟ يلا ابتدي برانيا.